شو فيه؟ يشوفوك؟ زين. ما عليك، حلو حلو والله حلو. والله ما قادر اصورك؟ لا لا. صور. وحرصا منا على تقديم كل ما هو جديد ومفيد لمتدربين ومتدربات وفنيين المركز من الناحية العملية والعلمية والثقافة، وتدعيم روابط الروح الاجتماعية بينهم وتشجيع على زيادة الإنتاج. قررنا قسم الخدمة الاجتماعية والنفسية إقامة يوم ترفيهي لتجديد نشاطهم ورفع معنوياتهم، ومحاولة منا أيضا بإدماج المتدربين والفنيين في الأنشطة الاجتماعية المختلفة للاستفادة من الخبرات والخدمات المقدمة لهم من قبل المركز. يسر مكتب الخدمة الاجتماعية والنفسية أن يرحب بكم في يومنا الترفيهي هذا الموافق 25/11/98، ونتمنى لكم قضاء وقتا ممتعا مع برامجنا التالية. والآن مع آيات والذكر الحكيم يلقيها الابن محمد. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عاد كيف انا بطلع. يلا 1 2 3 يلا. اقول انت ما ترقصون هني؟ اي اللي بيرقص هنا يرقص. Yeah. تعال تعال عطى عطى تعال. لا خلي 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 تعال تعال. اسعد اسعد خل صبر هذا. تعال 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 خل. عادي. روح روح جاي. تعال تعال تعال. اقعد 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 اقعد. بعدين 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 بعدين. يلا يلا هذا كشف. السؤال الرابع، كم عدد أشهر السنة؟ كم عدد أشهر السنة؟ لا ماجد ماجد. نشوف ربع نشوف ربع. لا لا لا. ساكت ساكت. ايوه ريت. 17 شهر. لحظة لحظة لحظة. ما أعلام ما ألوان أعلام الكويت؟ ما ألوان علم الكويت؟ والاسود والابيض والاحمر. القمر يا احمديه. شنو الالوان؟ الاسود والابيض، لا اسود، الاحمر والاخضر والاسود والابيض. يقول لي زيت. لا مو طري. يلا كلنا نصفق له. مفيد بيغني، يلا طيب بيغني. يا طيب القلب يا مشتاق لك يا حياتي على يدك ثانية يا شوق عيني بعينك. العيون الأكواد الثقة الواقي رايف أنا جبال. يلا حلو حلو. لا لا هذا خليك. مرة العيدة لما معروف منه وهمي هو الصاجي عن صوته لم يغلاه من عيون مني غلايا رجل معروف الجن السحيري والبعد لجد عن مسؤولة. جمعني الجنة وروح من جغلاها حمل حرام والله حسايق وحصول مثل العسايق العرب الناس من الشباب زي الناس معروفة من يحسوس من حماية من يزسوس من العرب من العرب الناس لا نبعث صراحة لا لا تكوين لا تكوين يا ما يا ما لا تكوين عبد الله الراشد عبد الله الراشد انا حضرت ويدي يا حضرت ويدي يا ما يا ما لا تكوين لا تكوين. محمد يا مرقص يا محمد. ما يصير ما يصير ما يصير. فقرة غنائية كظمية. ايه خليه مريم زاده حبان. شنو النشيد الوطني؟ بس شو؟ Thank you. يعطيك العافية. لا لا حلو. استريح استريح. عليك والله تستاهل. تصور؟ يكون هذا لا يكون طالع من التلفزيون. ايه يطلع من التلفزيون البرنامج الاول. يا طيب القلب وينه؟ لحظة حبيبي. جوا شلونك؟ شو تسوي؟ شو تسوي؟ انت؟ سلة؟ ايه. مسجل قاعد صور؟ والله مسجل. مسجل؟ اي والله مسجل. هاني هاني وين رايح؟ افتح كرشك. يا طيب القلب وينه؟ حرام الدنيا بدل مقدينينا. غيره غيره. عيني يا ناسينا يا ناسينا وتروح لك مشوار. ايوه كلها يا ريت. ايوه عاد لكن وعد راح ويا عشت ولا خليني علي علي درب الزرق علي. ديت ديت حصان حصان. يا حسين انا عريسي رمض بالمال. يا حسين انا عريسي رمض بالمال. يا سعدنا وتجوبا شيبنا نهدي مني لابسات البراقع. يا سعد جيبني تحريتي للدنيا طويلة على جوفي تقلب تنساني وعديت دقايق والثواني وعديت دقايق والثواني عيون المنام يقولون يا مان اوه يا مان اوه يا مان. بدر ايش عندك؟ يباني فنشونك والله فنشوك تدرس. لا لا خلاص خلاص خلاص. افتح كرشك. قل افتح كرشك. يوسف. نعم. شلونك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ خير. شكرا جاب شكرا جاب. صح. ايوه مضحي مضحي ضاحي صح. لا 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 مو قصيد على الفاضي. لا يا ايه يا حبيب القلب. يوسف. نعم يا حبيب العمر. خلنا نسمع يوسف اسكت. شلون متى تروح الجيش؟ الجيش اروح هناك ارمي على كيف. زين ولا كبرت شلون يصير شكلك؟ شكلي ايه تم فيه لحية. ايه وخلي وجهي يصير مثل الجيش. زين الحين تشوف رسوم ولا لا؟ ها؟ قبل لا قبل تشوف رسوم؟ اي قبل اشوف. شنو تشوف رسوم قبل؟ اشوف بربطون. وبعد؟ اشوف رسوم. بعد شنو تشوف من رسوم؟ وراها برامج متهيبه. زين ولا كبرت شو تشوف؟ اشوف مسلسل. وبعد؟ واخبار. زين مضبوط. تعرف تصلي؟ اي كل شيء اعرف. لا لا صليت ايش تقول؟ يقول الحمد لله رب العالمين. إيه؟ الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. اذا طلعت يوم وصل يا رب كل حق مشارك هو الابتر. ما شاء الله، يعطيك العافية طال عمرك ويجزاك الله خير. عافيك. ونصار؟ شوف صوت هناك. ايه. خلينا نطلع مع البنزين. لا ترى ما في بطارية بعد. يلا. سولف سولف. والله انا كنت بالبر. ايه. بنشر علي السيارة وابتلشت فيها. ايه. بنشر عند ال spare وبنشر عند ال tire. زين وبعدين ايش سويت؟ وبعدين دفيتها شيلت البنشر رحت صلحته. وبعد؟ هاي خليته ما فيها، انا رحت جعت ابي مي اشرب ماكو. لا اله الا الله. ابي اكل ما كليت. ايش رايك يوسف شو تسوي؟ ما في اكل ولا شيء. بنشر السيارة. الرشيدي شلونك؟ عندكم جاخور؟ وبعد؟ اسكت هو يتكلم. وين بيتكم؟ سيارة ابوك شنو؟ ابوك شنو سيارته؟ سيارة. ايه. ويساعد ونيت. ايه. ايش تشتري يوسف سيارة؟ انا اشتري سيارة شبح. وبعد؟ تلفون وبنشر. مضبوط. ما تروح بالباص معانا؟ لا مشكور. سجعد ليش؟ احسن. خبر الجمال عشان اكبكم اسوق ساعة على كيفي اروح دوام. لا فما تبينا يعني؟ لا. بس الحين ابيكم بعدين. يعني بس لا كبرت ما تبينا؟ لا. افا ليش؟ ما احنا ربعك. عشان ما اعرفكم. ما تعرفنا؟ لا. محمد. نعم. لا محمد قطري. تشتري سيارة محمد؟ شنو سيارة؟ جيتي يا اخس. يشتري جيتي يا جاسم. باي. جيتي قال.